بكم البنات، كي راكم؟ اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. راني بعد مده طويلة راني رجعت لكم، وان شاء الله تكونوا في المستوى وتعرفوني بلي ندير لكم وصفات اقتصادية. اليوم ان شاء الله غادي ندير لكم خبز تاع الشعير لشهر رمضان، تاكلوه بالشوربه والحريره. الله الله، بسم الله، توكلوا على ربي. عندي هنايا 500 غرام تاع الشعير. عندي هنا غادي ندير لها الملح، نديرو الملح على حسب ما كما تبغوه. وغادي ندير دروك هنايا ربع كيسان تاع ماء يغلي. نخلطوه مليح اللي قدروا له المطابخ باش هكا ديك الحبيبات تاع الاخر الشعير ينتفخ ويجيكم شباب. بكري كنا نبيتوه الشعير، ودروك هذه الطريقة ما تبيتوه ما والو، تخلوه كيما هاك، تخلوه يرتاح واحد ساعة ولا، ونرجع لكم. عندي نص كاس ماء دافي، وهنايا مغرف تاع خمارة ممسوحة، وغادي ندير معها التمر. زعما باش ديروا السكر ديروا التمر خير. واحدة 3 حبات تاع تمر تنقوهم وتمرسوهم وديروهم مع الخماره وتخلوها تختمر. بسم الله. دوك غادي نزيدها الخميره، هاي تفاعلت، هذاك التمر كلشي كاع راه يتفتت مع الخميره عادي normal، بقى مطروفه ولا normal عادي. الماء تاع قهوة تاع سانوج. دوك غادي نساويها شوية ونخليها تخمر. ندير شوية زيت زيتون في يدي، وكتشوفوها كي خمرت. غادي نقول البنات، غادي نقول لكم باللي الدقيق الشاعري هذا ما شربليش بزاف الماء، خاطر ça dépend. ندير شوية زيت في يديكم ونديرو خبيزات صغار. اللي دايرة ال four تاعي يحمى، ديروا نص ساعة قبل ما ديروها طيب، ديروا ال four تاعكم يحمى. شوفوا البنات كي جا طري، يجي هكا من الفوق المقرمش ومن الداخل جا طري، جا ما شاء الله. شوف كي جا، يجي خفيف. شوف البنات كي جا، جا الله الله مليح هذا في شهر رمضان الكريم. راني دايرة الخبز الشعير بدون خميره. اللي تحبه بلا خميره تدخل في الوصفة تاعي وتشوفها. تاني جاي تاني ما شاء الله. اشتركوا في القناة وديروا j'aime وفعلوا الجرس ليصلكم الجديد.